اليمن يا اخو، اليمن تحيا الجزائر. الشعب. راك مقودين ماشي عباد كاع. يا الجزائريين، انا عايش الحمد لله، انا عايش. علاش طالع ب cagoule؟ بصح علاش طالع ب cagoule؟ نطلع ب cagoule انا. كاين ناس يحوس، كاين ناس يحوسوا على الفوتو تاعي، كاين ناس يحوسوا على الفوتو تاعي يا اخو. شكون انت؟ cauchemar. واش تكون انت؟ ما فهمتش وشنو انت يا اخو برك بس. يا جزائري مواطن بسيط. شكون يحوس عليك انت يا اخو؟ شكون يحوس عليك يا اخو؟ وفقير وفقير نزيدك، وفقير وعايش الحمد لله في الجزائر. ما انت فقير حقير والحمد لله. اعطيني تبون السكن وعندي الغاز وساكن في الدواره، عندي الغاز وكاين l'essence، كاين المازوت، كاين l'électricité، كاين كلش الحمد لله. مانيش مدي من الدولة الجزائرية حتى شيء والحمد لله. اخويا الحمد لله، ربي يزيد لك دل على دل اليوم. لا نحمد ربي، مانيش مدلول والله، عايش شيكور، عايش شيكور، نخدم بذراعي. وين شيكور؟ شيكور. وانا يعطيني ربي سبحانه، يعطيني وجهك يا اخو. يعطيني ربي سبحانه. كي تكون زعيم، كي تكون زعيم طاق وجهك كيما راني داير انا. يا روح نلتقوا بوجهي، يا روح نلتقوا بوجهي. يا ال numéro، وين انت؟ راني في يا ال numéro واتساب نعيط لك انت تشوف وجهي، كاين ناس تحوس على صورتي. تسمى راك في فرنسا غايب. لا هنا في الجزائر، والله في الجزائر. فرنسا ما عندكش غاز. وين كنت؟ في فرنسا، في فرنسا. شي غاز، هاو الغاز. يا عمي ماكرون يا اخو، الغاز. عمي راك مخبي وراه هذه. يوري وجهك يا اخو، انت راجل علاش؟ اصبر اصبر اصبر، نوريك الغاز، تقولها تقول ما كاينش. يوريكم الغاز في الجزائر. خلينا نتقرب خويا تاع الناس يورينا الغاز. فهمت؟ انا راجل يطلع بوجهه ولا لا؟ لا باللي تعرف اللي عايش في الجزائر. اسكت اسكت اسكت. عندك وارد، عندك بطاقة اقامه في فرنسا. هل الغاز؟ هل يا اخو طرتك عليه ان شاء الله. هل الغاز؟ اسمع اسمع اسمع، بلي انا نقول لك عايش في الجزائر، مانيش عايش برا. انجاز يا اخو، راه واش مانيش عايش برا، مانيش عايش برا. وعلاش عايش في ما تبسي انا، تبسي انا من الشرق وفي تبسه. كيفاش نتلاقاو مال؟ نتلاقاو في تونس. وتحب نجيك لتونس؟ نجيبك لتونس. واش نجي ندير في تونس؟ يلا باش نقعرك انا، باش كي تجي لتونس نقعرك. لا يا اخو بصح ما درت لك والو انا، علاه تقعرني؟ علاه تهضر على الجزائر؟ انت ولد الجزائر وعلاه تهضر؟ بلادي يا اخو تاني، ها passeport خضر، هاي passeport، ها واش على بلادي تاني ولا غير بلادي؟ غير وحدك يا اخو تهضر عليها غير انت تاعي، انا مازال فيها ولا مازال؟ بلادي الولايات الكل، ابداها من اول ولاية لاخر ولاية، بلادي كل. ديرها passeport ي، انا جزائري. الغرب. انا الجزائر، الجزائر بلادي كل، الولايات الكل بلادي. وين الجزائري كل. هاي هاو السيد بشاري قال يهضر على علاش ما هذاك السيد ما تقدرش تهضر. ماهوش بشاري، راك مروكي. والله بشاري والله. انت جزائري وهو مروكي. يريد انتم تعتبروا بشار مغربية، تقولوا الصحراء الشرقية، هذيك حاجة واحدة اخرى. انا pour moi بشار ولاية جزائرية، فاهم؟ انتم وليتوا دوكا تسمى انتم راكم تفاليديو الهضرة تاع المراركه، الصحراء الشرقية. فيكو ماهيش تاع المراركه، يا الصحراء تاع الجزائر، بشار وتندوف تاع الجزائر. صح، ما لا يهضر ب l'accent تاع بشار ماهوش مغربي، فهمت؟ هضر مليح، سقم هضرتك. روح زيد واش عندك؟ معليش خويا، دير وجهك يا اخو، دير وجهك داع. ما نديرش وجهي، ما عندك ولا دير. عجبتني ال cagoule هذيك لابسها يا اخو، راجل بال cagoule يا اخو. راجل بلي cagoule، اروح نتلاقوا بلا cagoule. انا jamais يا اخو، انا jamais شفت انسان راجل يطلع مخبي وجهه يا اخو. انا انسان قابل بوجهي يا اخو. البارح وانا ندور في بارباس بوجهي. yes yes، رضا رضا. البارح في بارباس انا بوجهي ندور يا اخو، انا ندور وحدي ماشي سارق دراهم الشعب. يسمعني نهضر. الجزائر ماهيش وجهك نهضر معاك، دير وجهك، ياك الجزائر، دير وجهك، شوف دير وجهك بال cagoule نهضر معاك. معليش خويا نتناقشوا الله يحفظك. اصبر نشوفوا مول ال cagoule ما نهضر معاك. دير خويا activer ال mic، دير وجهك بال cagoule نهضر. واش مسمي روحو cauchemar الجمارك؟ واش كاتب؟ المطبئين. مريض بالمراركه انت، مريض بالمغرب. افتح المايك، افتح العزيز، افتح. يا اخي السلام عليكم. يا صاحبي دقيقة بك، انا مع مول العجار يا اخو، اصبر ينحي العجار ومن بعد نهضر معاك. خويا مول العجار. ماهوش عجار، ماهوش عجار. دير العجار يا خويا ينقصر. yes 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 yes. ما تكره المراركه وداير العجار يا اخو. يسمع يسمع، نكرهها. يو شوف انا المراركه، شوف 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 يا المراركه نكرهها، يا المراركه انا نكرهها من الملك تاعهم اللي زاد تحيا الجزائر واحدة موحدة. شوف نحي، شوف شوف نحي العجار، اقسم لك بالله يخليك تهضر واش تحب. نحي العجار. هاي راه ما نهضرش، هبطني normal، هبطني هبطني هبطني، ما كاينش حد نهضر، هبطني. انت كي تقول انا راجل، راجل يخرج بوجهه، راجل ونص، راجل ونص زعيم عليك، راجل ونص زعيم عليك. الجزائر بالهضره. يا روح نتلاقوا، مانيش راجل، نروح نتلاقوا بك يا اخو، خاطيني انا شوي hétéro يا اخو، علاش نتلاقى بك يا اخو؟ ماك صاحبي انت باش تلاقى بك، علاش نتلاقى بك؟ يا ماهوش راجل باش نبين لك ماهوش راجل. انت راك مخبي يروح وجهك، نتلاقوا انا باش ما مانيش ما انت يشربش. لابس عجار بيناتنا، شكون اللي لابس العجار، انا ولا انت؟ يا انت شوف شوف قولي شكون يدخل. مخبي؟ يا انا مش شكون ماهوش مخبي عجار. وجهه؟ بيني وبينك ماهوش عجار، ماهوش انا ولا انت؟ ماهوش عجار. وشنو هذيك ماهوش اللي لابسها؟ عجار. وشنو هذيك؟ وشنو هذيك؟ راجل، هذاك راجل يخبي وجهه. يا انا قلت لك عندي مخبي وجهي في les lives كيما هكا، يحوسوا على الفوتو تاعي المراركه. شكون يحوسوا يحوس عليها. على الفوتو ديالك يا اخو؟ شكون يحوس عليك انت؟ مراركه مراركه. المغاربة إيه، يحوسوا عليك. علاه تحوس عليا انا؟ علاه داير cagoule؟ انت علاه تهضر على الجزائر؟ يا انا داير cagoule. جزائري، انا جزائري ماشي مغربي، انا جزائري. ما تهضرش علاه يا اخي، الجزائر ماهيش مليحة. بلادك وحدك. يخرج يا كي خرجتي منها ما تهضرش عليها، ما تهضرش عليها، خرجت منها. كي نخرج منها دوكا انا خرجت من الجزائر، كي نسحق الوراقي نروح ال consulat تاع المغرب ولا نروح consulat تاع الجزائر؟ لا يا وانت اللي يقول لك الجزائر ماهيش معليش، كي مليحة. نسحق يا انا خرجتي دوكا منها ما تهضرش عليها، ما ترجعش لها. دوكا انا كي نعاود ال passeport، كي نعاود passeport جزائري، نروح لل consulat تاع الجزائر ولا تاع المغرب؟ يا ورقيك جزائري باين تروح للجزائر، وين انا تروح؟ كي نروح نبدل ال passeport ديالي في اوروبا. صح، عميل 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 عميل، تعرف العميل واش هو؟ تعرف العميل، تعرف العميل واش هو؟ تعرف العميل؟ اثبتها، اثبت انني عميل، اثبت. عميل، ما نثبتش ليك، انا مانيش كنذم، انا كلشي تعرف. اثبت للناس، راهم يشوفوا فينا شحال 1600. لا عميل. الناس بانني انا عميل. عميل وحركي. اثبت، هاني مخليك، ها راه وري. عميل وحركي. هاني ساكت، وري للناس كيف قال لكم خوتي انا عامل وحركي، وري لهم يا. باين باين، ما كان نوري لك باين. ما جبتكش يا اخو، تسمى في وجهي باين بلي حركي. باين نصل، باين عليك. يا خلاص يا اخو، تسمى هذا واش عندك، باين بلي حركي. باين عليك، باين عليك. لازم نخلي شوية اللحية وغير باش نولي بلي راجل. لا لا، نطول اللحية نولي مليح، نولي نبان جزائري. السنة، اللحية سنة، اللحية سنة، ما تهضرش عليها. نديرها نولي نبان جزائري يا خو. نسقسيك، يجوز القسم بغير الله يا خو؟ هذيك اللحية سنة، ما نهضرش على اللحية، ما نهضرش على اللحية. شوف شوف شوف، هاي نقول لك حاجة، هاي نفهمك شو la différence بيني وبينك وشنو هي. انني انا راجل. انت كما انا انا راجل عليك، انا شاني خارج في وجهي، هاي شاني نكريتيكي في الدولة ونهضر على تبون ونهضر على البلاد وخارج بوجهي وماشي خايف، لانني ما داير والو، ربي ما يظلمش. ربي ربي والله. ندخل للجزائر توا عروق. واش ندخل ندير؟ مازال ما فريتش كوارتي، نهار نفري كوارتي دخلوني ندخل شيكور شي الجزائر تاع باباك تاع اختك، الجزائر تاعنا كاع. الجزائر ماشي تاع اختي، الجزائر ماشي تاع يما، كيما الجزائر ماشي تاع يما. نروح نتلاقوا في تونس، ما تدخلش الجزائر، اروح لتونس، انا نمشي لتونس. اسمع لي، انا نمشي لتونس. دقيقة دقيقة، أنا ما طيحتلكش، أنا قلت لك الجزائر هاي لك، أنا الجزائر ماشي تاع يما، ها هبطوا. الجزائر ماشي تاع يما وماشي تاع أختي، كيما الجزائر ماشي تاع يماك وماشي تاع أختك. خويا السلام عليكم، صافي لاباس؟ السلام ورحمة الله خويا، اش راك؟ وين انت قاعد بلا جار يا اخو؟ انت تاع جار، انا راجل بلا جار يا اخو، انت راجل بلا جار، هذه هي دوك la différence بيني وبينك. روح تفضل حبيبي. يا اخي انا نناقشك بال compte تاعي وفي les photos تاعي في Normal، بصح شنو بك ما تطيحش زعما، ماشي نتايا، ماشي نحكي لك، السيد حاب يطيح راجل طلع ب cagoule مخبي وجهه بلا عجار، لابس لي عجار يقول لي انا راجل، راجل يقابل بلا العجار يا اخو. انا نقابلك هكذا، انا هاوليك وجهي، nom prénom date de naissance، الناس تعرف كاين فيديوهات وين نقول فيهم nom prénom date de naissance وين ساكن في فرنسا، يعني ما عنديش واش نخبي، خارج بوجهي طالع بها البارح بك وانا في بارباس نشري في المحاجب والخبز، فاهم يا اخو؟ ما عنديش واش نخبي. راه كمل حبيبي تفضل، واش راك حاب تناقشوا؟ اخي من فضلك ديرني على حساب عقلي، معليش. معليش، راه عندي خويا على حساب عقلي، تفضل. والله العزيز، اولا اخي احنا الحمد لله اللي جدودنا ووالدينا jamais رباونا على باش نتحيو بنادم كيفنا كيفو، سمحنا عمرنا لا تحينا النظام، هذه اول شيء. كيف عمرك ما تحيت للنظام؟ فهمني هذا اديني انا. يعني حنايا ولا مرة قلنا عاش الرئيس. كاش نهار حنا قلنا عاش الرئيس كجزائريين؟ يا اخو لا قولوا لا غيرك sérieux. والله نحكي معاك sérieux. مش الناس كانوا دايرين حمله انتخابية يا اخو على بوتفليقه، دايرين فوق هكا سيد ما يمشيش يا اخو، داير هكذا ويقولوا تحيا الرئيس. شتهاش يا اخو؟ مش انت 10 سنين لم يخاطب فيها الرئيس الجزائري الشعب الجزائري ولو بكلمه، 10 سنين وبوتفليقه رئيس. تحكي على الماضي ولا على الحاضر؟ اعاقه عقلية ماشي اعاقه حركية، قال كيما انا هكا ويقدر يهضر، اعاقه عقلية ما كانش، ماشي اصبر دقيقة، ماشي قادر même pas دستوريا كان لازم normalement يقال واش عهده ثالثة وعهده رابعه وكان رايح العهده الخامسة، والناس كانوا دايرين حمله انتخابية دايرينها بوشمو بالاخر بالتصويره تاع الرئيس يقولوا تحيا الرئيس، تحيا بوتفليقه، تحيا الدولة. فهمت حبيبي؟ كم هادو كم اخي؟ بزاف لهنا يا اخو. حنا رانا في اكثر من 45 مليون، سما ما تقدرش. صاحبي 45 يا صاحبي كان شهيدنا رئيس معاق حركيا وما يقدرش يهضر، نعم ام لا؟ قول روح انا وياك حد دقه بدقة ولا كيما يقولوا. يعني ومعاك فيها اخي في شحال شدنا بوتفليقه، شحال شدنا بوتفليقه وما هضرش مع الشعب؟ 10 سنين. 10 سنين. هل انت تشوف هذه حاجة normal؟ اخي بصح حنا نحكيو ديك في الحاضر ولا نحكيو؟ سمعني، اسمعني، non راك تقول لي دوكا حنا ما نقولوش تحيا، بصح انتوما بكري تقولوا تحيا يا الناس اللي كانوا كاينين شياتين. مانيش عليك انت بالك ما تقولش تحيا، ولكن كان شيدك رئيس معاق حركيا وعقليا وما يقدرش يهضر، فهمت؟ ما يقدرش يخاطب الشعب، يعني ماهوش قادر يدير المهام. في وقت الرئيس بوتفليقه 10 سنين هذاك السيد في وقت الرئيس بوتفليقه معليش ولا انسان معاق راح كانوا يزيدوا له العهده الخامسة. خرجوا ناس هضروا على العهده الخامسة ودايرين حمله انتخابية بالصورة بالكادر، فهمت؟ تسمى ما تقوليش الشعب ما يقولش حنا ما نقولوش تحية، لا لا تقول تحية، وكاين شعب يقول تحية، même اذا انت ما تقولش كاين الناس يقولوا تحية. معليش اخي، في عهد بوتفليقه، نحكيو في عهد بوتفليقه، comparer لي الجزائر بافريقيا، ما تكومباريليش باوروبا، comparer لي بجوارنا تونس، المغرب، موريتانيا، كومباريها بهادو في افريقيا. في وقت بوتفليقه كنا نداويو باطل ولا لا؟ نداويو باطل، تروح للسبيطار تعقب دير راديو، دير opération، دير كلشي باطل. يعني ولا ما كان؟ كاين. كنا نقراو باطل حنايا، و même اللي يتخرجوا ويروحوا لاوروبا يقراو في اوروبا يقراو باطل. لا لا بالدراهم روح. الدولة قررتنا حنا بالدراهم حنا. لا لا كي تروح اوروبا بالدراهم تقرا، ما تقراش باطل. معليش اخي. الله يبارك. هذه في افريقيا حنا في جوارينا برك عندهم هذه هما يداويو باطل وين هذه يداويو باطل يا اخي؟ يقراو باطل، علاه يقراو بالدراهم؟ انت عباك القراية في فرنسا، هنا فرنسا تقرا باطل. عباك زعما انت واش عباك زعما انتم دايرين فينا الخير؟ ما فهمتش، هم يقراو في فرنسا. اخي انا بديت حراق جزائري. صلي على النبي. قلت لك انا على حسب عقلي نفهم خويا، انا عندي صحابي عندهم ولادهم حراقه، هو حراق ومرته حراقه وولادو حراقين، يقراو في فرنسا بطريقة قانونية، يقرا يروح يرفد وليدو la crèche، شت la crèche يدخل وليدو la crèche، اشياء يرفد وليدو شت la crèche كيما هو كيما الفرنسي، alors que هو حراق ويقرا وليدو première deuxième troisième حتى لل lycée باطل. يعني في الجزائر كي قريوك باطل اخي المواطن الجزائري ماهيش دايرين فيك الخير، هذيك في الحقوق الدستورية ديالك في الجزائر عندك القراية ولا السكن باطل. زيد حبيبي تفضل. voilà في الدستور الجزائري، على في الدستور اللي تاع تونس ولا تاع المغرب ولا تاع موريتانيا يقراو باطل يا اخو، في تونس يقراو باطل وفي المغرب يقراو باطل، ولا باطل وليدك بال privé بدراهم، كاين في المغرب يقراو بدراهم، وكاين في تونس يقراو بدراهم، وفي الجزائر كاين اللي يقري وليدو بدراهم ويديو السكنة باطله من حق المواطن يديو السكنة. السكنة باطل مع كاين في المغرب كاين، ويعطي لهم 10000 اورو باش يزيدوا يبنيو التدعيم تاع السكنة، كاين راه. وين صح المشكل؟ والله نسقسيك بك، والله نسقسيك، انت كيوم يعطيونا السكنة ويعطيك من جيبو يا خو، بيني وبينك انت جزائري وانا جزائري، نهضروا انا وياك مني ليك، كيف يعطونا السكنة يديروا فينا الخير؟ مش على يدير فيك الخير. واش فاهمني زعما، واش راني ضيف عنده وانا طالع. حبيت نوصل لك باللي احنا اي مواطن الجزائري كيقول لك الجزائر لكل الجزائريين هكا، انا كنت اؤمن بها كيما راك انت. تعطيني دقيقة بك، انا كنت داير في بالي بلي الجزائر تاعنا كاع، ومن بعد فهمت بلي ماشي تاعنا تاعهم، انت ساكن عندهم parce que ليك شك تهضر انت هاكا ما عطاونا السكنة، شكون هادو اللي عطاوك سكنه يا خو؟ اكتب بلي بلاد ماشي بلادك، لانك لو كنت كانت بلادك هذيك صح. لا يا اخي ما تعاودش الهضرة، داروا لي بلادي، داروا لي bien sûr يعطيوني. ناقش عادي، قلت لك انا دير مقارنة بيننا وبين جوارنا. انت شوف دير مقارنة، دوك نفهمك انا نهضر انا وياك. شوف انت طلعت حبيت ترمي لي المروك زعما، قلت لي بلي حنا ما نقولوش تحية الدولة صح؟ قلت لك انا ما عنديش مروك، انا مراكي، انا عايش مع امانه في اوروبا، معاشرهم ومعاشريننا normal. شوف تبعني، هما يقولوا الله الوطن الملك، هما مع الملك، قال لك انا ملك تاعنا وحبيبنا وخونا ودار ربي يسهل عليه، انت حبيت ترمي لي هاد العفسة تحية، حنا ما نقولوش تحية الدولة. انا جبت لك مثال باللي انت ماشي كنت تقول تحية الدولة، انت كان شايدك انسان معاق حركيا وما يهضرش وما يقولش كلمة، فبالتالي انت هو يقول عاش الملك، انت كشيدك سيد handicapé عادي يا اخي، تشدك حركي ما يهدر جاتك طيحه، هما قدام سنة وما شدهم عادي. صحيح يا واش نقول لك يا الا التربية هذه صاحبي، مع فائق احترامي لك يا لا الا التربية يا هذا شي مربيين يا سامحني يا انت اللي جبتهم الاولين، انا عطيت لك قلت لك. هاك شوف قلة التربية يا خو، هذه هي قلة التربية. هذه تجيك من سوء التغذيه. كاع شوف كنت تاكل مليح في البلاد تتربى مليح. هذه هي. parce que انا واش قلت لك؟ لو كان تبعتني انا ما سبيت روحي، انا قلت لك، قلت لي ما نقولوش تحيا الدولة هكذا، يعني باش انت واش ترمي لي شرع المغرب زعما بلي هما يقولوا تحيا الملك. هذه واش حبيت تقول لي انت؟ هذه المقارنة اللي حبيت ديرها. قلت لك يا العزيز، حنا كان شهيدنا السيد معاق حركيا 10 سنين، ما يقدر يهدر، ما يقدر يخاطب الشعب، ما يقدر يدير خطاب يخاطب يهضر مع الشعب، ما يقدر يمشي، ما يقدر يضرب يده في الطابله. حتى كي هو كيقول عاش الملك، راك شفت الملك ب costume Armani يدور في المغرب يا اخو، الى يومنا هذا يضرب costume Armani. حتى كان شهيدك السيد 10 سنين ما بالوش وين راه، الجزائر في بلاد وهو في بلاد يا اخو، راك فاهم؟ فبالتالي ما طيحش زعما انت خير من الاخرين برك. هذا واش حبيت نقول لك، ماشي زعما هما خير منا ولا حنا خير منهم. انت بك في راسك نحي هذه الفكره، انت يا كيما باقي شعوب العالم، فاهم؟ انت ماشي واعر، انت ما طلقش النار، انت t'es un être humain، انت انسان خلقك ربي من التراب، انت بنو ادم، انت ما عندكش زعما كجزائري شغل انت جزائري شغل انسان pro max، انت بنادم كيما كاع الناس، فاهم؟ تاكل تشرب تدخل تواليت عادي. فبالتالي كي ت comparer، comparer بيني وبينك. انت شغل راك في راسك راك تعتقد بان le fait que خلاو الناس سكنه وخلاونا نقراو وخلاونا كدا شغل حاجة كبيره، alors que انت في اوروبا هنا تدي وليدك انت حراق، يدخلوا لك وليدك يقرا حتى للل lycée باطل، راك فاهم؟ تما ماشي ماهمش دايرين فيك مزيه. انا علاش قلت لك البلاد الجزائر ماشي بلادنا؟ علاش قلتها لك؟ انا ماشي زعما انني مانيش حاب نكون جزائري ولا non، mais بصح البلاد باش تحس روحك بلي انت جزائري بالانتماء للوطن. اذا نتايا حسيت بلي هاد البلاد ماشي بلادك، راهم دايرين فيك الخير. انا كنت داير في بالي بلي الجزائر تاعنا كاع، فاهم؟ سالوا فيها كاع، على الاخر فهمت بلي الجزائر تاعهم، كاين ناس هم سكنينا عندهم، هم دايرين فينا الخير، هم يوكلونا، هم يشربونا، هم عاطين لك سكنه كيما راك تقول. كي تغلط تزيد زعما الصوت، تبدا تقول لهم لا العهده الرابعة ولا يخبيوك كيما خباو بزاف ناس. راك شايف كاين ناس في التسعينات مازالهم في الحبس juste parce que كانوا contre النظام، رغم انني ضد التيار الاسلامي والخطاب الاسلامي، باش يكونوا واضحين. هادوك ناس مازالهم في الحبس الى يومنا هذا، هكذا الى يومنا هذا مازالهم في الحبس. جا عندك مواطن فرنسي، صحفي فرنسي، يماه شافاتو، باباه شافو، ودخلوا ليه لداخل وتصوروا معاه وداروا تصويره في وسائل التواصل الاجتماعي. انت en tant qu'un Algérien يماك ضرب 20 سنة ما تعنقكش وكان دير كاش تهمه كيما هذاك journaliste. فبالتالي il faut تكون عندك رجله وتهضر على بلادك وتهضر على ما هو جزائري. خلينا من les pays الاخرين. déjà السلام عليكم يا ربك، واش OK صحيح خو؟ ها خويا ديزا شوقي بن زهري طلع لي غير عباد عالي، حق الرب غير هذا انسان بناني به ربي. غادي نطلب السماح من الوالدة تاعك، parce que طيحت لك بالوالده تاعك، حاجة الاولى نطلب منها السماح. معليش يا اخو، انت انا يا اخو على بالي بلي ماكش طيح لي بيما تاع يما، حاشا يماك، ومعليش يماك هي يما، ماشي. صحيح، بارك الله فيك. الحاجة الزوجه، مالك تقول لي ما تحيا الجزائر؟ عربي بن مهيدي الله يرحمه ويوسع عليه، mais جاو الدايين يقتلوه، شنو كان يقول؟ تحيا الجزائر. ايوا انت زعما على تجي contre عليه، زعما اللي ما تحيا الجزائر. حنا اسمح لي، انا واحد من الناس، انا contre ال système، OK، انا contre ال système في شي صوالح، ماشي في كل شيء، في شي صوالح. ما تاكل ال système وطلع طيح لي انا يا اخو انايا. parce que انت قلت لي بلع فمك، انا قاعد نهضر مع المروكي، انت قلت لي بلع فمك. ماشي مروكي، والله العظيم نحلف لك على المصحف، نحط لك، شوف. الى مروكي رأي. اسمح لي، شوف، تبعني تبعني، نحط لك يدي، شوف انا jamais درتها، نحط لك يدي على المصحف هكا باللي جزائري، وفتح معنا الاخر في البشار، في ولاية بشار، وجبد ال passeport algérien وحطه هنايا في ال live، شفتوا بعيني اللي ياكلهم الدود. الا راني نزيد عليك نزيد في قبري. غير خلينا تعتبر بشار مغربيه، هذيك حاجة واحدة اخرى. خلينا منها، نهضر معاك انت باين بلي جزائري، زعما باين بلي جزائري. اسمح لي، غير كي بغيت تنتقد ياك، علاش تدخل هكا مروك وتدخل المالي؟ علاش ما تهضرش على l'Algérie؟ انا ما نكذبش عليك، انا contre طهاري، parce que علاش؟ يعاير des fois كيسمو كيما مرتب يجبد هاد الصوالح، كيما نقولوا الاعراض. بصح راجل خويا ما يميلش لجهه. بصح انتوما علاش تميلوا للمروك؟ ما فهمتش انا علاش تميلوا للمروك. شنو ال but تاعكم المروك كيما انت ولا هذاك؟ دوك نفهمك، خليني نهضر. انا سمعتك، صح. شوف خويا العزيز، انت كي تشوف دوك انت جزائري، انا وياك جزائريين، كي نفتحوا تلفزيون جزائري تحس روحك وكانك تشاهد قناة مغربيه. تسمى انت انا هذه العفسة نديرها بالعاني، انا كي نجبد المغرب نديرها بالعاني. انا استعمل المغرب باش نبين لك الكذب والخرطي اللي راهم يجوزوه لك في التلفزيون، والعفسه اللي راهم حايبين يوريوها لك بلي ال problème راهو منا مع المغرب، alors que ال problème راهو داخل البلاد، problème ماهوش مع المغرب، problème هو في بلادنا. انت دوك انا نحكي لك على ال pneu وانت تحكي لي على المغربي طاح، انا نحكي لك على الحملة داتني وانت تقول لي المغربي كلاوه. انا نقول لك اعطيني السكنة، راني تقويت في 2026 مازالني ساكن في البرارك، انت تقول لي المغربي راهم داوها له اليهود والصهاينه. العزيز انا ماشي مغربي، راكم حابين ترجعونا مغاربة بالسيف، مانيش مغربي، اعطيني حقي في الجزائر. انا فهمت، راني نهضر على الجزائر، اعطيني في الجزائر واش راني مسحق في الجزائر. انا كي نهضر معاك نقول لك اعطيني حقي، ما تدورليش تقول لي روح نشوف المغربي وغير. سمع فائق احترامي للناس اللي يتشاد في ال live، سامحوني، ولكن بصريح العبارة يتهارد ما يهمنيش. Je suis pas marocain، je suis un Algérien. Donc كي نهضر معاك انا ما تدورليش côté لي مليح. انا استعملها المغرب، انا نقولها لك، انا استعملها باش نلحق لك ال message كما ينبغي، لانك اليوم كي تشوف المغرب dépassات جنوب افريقيا في الاقتصاد الصناعي، ولات تصنع، ولات تصدر، ولات دير صوالح. ما تجيش تقول لي علاش تهضر على المروك. راني نهضر لك على المروك، نقول لك ها البلاد راك تقول هاي وين راهم يديروا، وانت وين راك؟ وريلي انا القوة الضاربة بواش. انت تقول لي اليوم تاع وهراني داروا لكم l'usine تاع وهران ينتج 91، اصبر شو ديك نقول لك، 91 الف سياره. اصبر ديك نقول لك، اي والله l'usine هذاك شركة ستيلانتيسي واسمها ولا ستيلانتيس، هي شغل كاش يقولوا c'est un groupe italien français. هذاك ال groupe عنده usine اصبر واسمها البلاصة هذه، usine في المروك. على كل حال دوك نتفكر اسا البلاصة واسمها. L'usine في المروك هذاك ينتج 250 الف سيارة وينتج les pièces détachées تاع الرونو وتاع الفيات. هكذا هذوك اللي راهم يعطيهم لك في البلاد راهم يجيبوهم من المروك، يبعثوهم للطليان، يعاودوا يبعثوهم لك، لان l'usine ال groupe اللي راه شايد تاع l'usine تاع وهران هو نفسه ال groupe اللي راهو شايد l'usine في المغرب. فهمت كيفاش؟ ستيلانتيس في المغرب، ستيلانتيس في الجزائر، راك فاهم؟ تسمى انت راك تجيب من عندهم تركب في الجزائر يا عزيز. شوف انا شوف الله يعاونك على قولت انا الحمد لله انا في البلاد ما خصني والو، انا خدام tant qu'opérateur في سوناتراك، الحمد لله ما خصني والو، بصح toujours كيما يقول لك نخمم في الناس. C'est pour ça راني نقول لك انا contre ال système تاعنا و contre، بصح شوالي ماشي contre بلادي، انا نجي contre ال système تاع بلادي، بصح jamais نكون contre بلادي. Justement ال système تاع بلادك ويهضر لك على المروك، فبالتالي انا اسمح لي اسمح لي. واش حابين نهضر على ليبيا. انت ما نسقسيك انت مين تشوف مروكي، حاشا اللي ما يستاهلش، حنا ما نجملوش كاع الناس في كيما يقول لك في قفة واحده، بصح مين تشوف la plupart تاع هاد الزبل، حاشا اللي ما يستاهلش، يعايروا لك في الشهداء ويسبوا لك في الشهداء. اي واحد تبعني، شوف الشعب تبعني عليهم. شوف تبعني، الشعب الجزائري شعب عظيم، الشعب المغربي شعب عظيم، حبه من حبه وكره من كره، هما كيما حنا وحنا كيما هما، و normalement عندنا علاقات تجمع عبر التاريخ، ولكن انت المكثر الزبل اللي كيما انت راك تسب في ناس، راك تقول لي بلي يسبوا، اي واحد يسب هو مسؤول على السب ديالو، رخيص. اي واحد يسب في الجزائر هو رخيص ثاني، اذا انت تعمل كيل بمكيالين ماشي كيف كيف. اي واحد يسب المغاربة راك فاهم هو رخيص، اي مغربي يسب الجزائر هو رخيص. شوف انا السب تبون الله يعاونك، انا السب les généraux خابرانات كيما راكم تقولوا الله يعاونك. صح انت اسمع لي اسمع لي اسمع، هو يقول لك الله وطن الملك، انت كي تسب الملك ديالو تسب دقيقة، اسمع لي نهضر معاك. الله تبي تجيب الملك الواحد شهيد، تبي تجيب الملك الواحد شهيد. نهضر ماشي question تجيب الملك، ماشي تجيب الملك واحد شهيد، ماشي question ملك شهيد، هو رمز من رموز المغرب. انت كي ما تحترموش هو ما يحترملكش بلادك، انت كي ما تحترمش المغربي وما تحترمش رموز بلاده ما يحترملكش رموز بلادك. ما تقولوش ماشي زعما انا تقبت لك عين انت تقول لي علاش تقبت لي زوج عينين، هذه هي يا خو، انت ما تحترملوش بلادو ورموز بلادو، c'est la même chose و vice versa. الراجل كي يدابز يجمل، انا بين سقسي كي ندابز معاك. ماشي يدابز يجمل، هذا واحد انا وياك انا نهضروا انت وانا، كي تكون نضرب ونضرب ما كان لا تجمل لا والو فيها، شكون اللي يسلك الاول يا خو؟ هذه في الدبزه. صح كبرت، صح الدعوة كبرت، صح الدعوة كبرت. يا خو انا نهضر معاك، شوف وين ديتني، انا نهضر معاك، شوف انت واش قلت لي، انت قلت لي هضرت على المغرب، انا عطيت لك des informations réelles، عطيت لك des informations اللي انت تقدر تفهم بهم بان ال système ديالك راهو يسب لك في المغرب، alors que هو راهو يجيب الخدمة راه يجيه من المغرب. فانا عطيت لك حفايس réelles. Groupe، شوف ال groupe اسمه groupe ستيلانتسي ولا ستيلانتيس، مع la prononciation ما عنديش. هاد ال groupe عنده في المغرب 250 الف سيارة ينتجها كل عام، يا ربي فكروني اسم البلاصة راحت لي، فهمت؟ هذه 250 الف سيارة، وهذاك ال groupe هو اللي راهو شايد groupe تاع وهران. كي تروح تحوس على المغربي شحال راهو يخدم سيارة، كي تشوف سيارة تخدمت، السيارة هذيك تلقى 70% منها c'est des matériaux تخدموا في المروك، تقعد هذيك 30% يجيبوها قنيطره، voilà قنيطره 30% هذيك يجيبوها من اوروبا. كي تروح تحوس على l'usine تاع الجزائر تاع وهران اللي تهضر عليه، les produits algériens في السيارة هذيك ما يديباسيوش 20%، راك فاهم؟ يعني انك 80% تجيبها من الخارج، يعني انك تركب، مازال ما لحقتش الحاجة. تصنع. راك تهرب فيا، راك تهرب فيا. non مانيش نهرب في sujet، تهرب فيا. شوف، انت تهضر لي على السبان والتطياح، انا نعطيك des informations réelles، راني نعطيك الواقع واش هو يصرى، فاهم؟ شوف، انت تهضر لي على السبان، انا نهضر معاك انا علاش نجبد المغرب؟ انت قلت لي علاش تجبد المغرب، راني نفهم فيك بان ال système ديالك راه يكذب عليك، هذا ما كان يا خو. خويا بلاك ولا عليك داير سباع ولا وشنو هذه طوموبيل؟ خويا فؤاد، السلام عليكم. ça va رائد، عرفتني؟ هذا مغلقي المايك، مدام مغلقي انت الاخر ديالك. صراحه هذا، تفضل. باش رائد. السلام عليكم. عباس يا خو. واش نحكوا برائد؟ واش نحكوا؟ واش تحب يا خو؟ اكثر على l'Algérie والمروك، نهضروا على l'Algérie تاعنا، نهضروا على l'Algérie تاعنا يا رائد. يا خو والله هضر واش تحب يا خو، انا ماكش هضر l'Algérie Maroc، هاوليك sujet اللي من تحية الجزائر، السلام عليكم. تحية لينا رائد، تحية لينا. راك عايش فيها؟ جاب لي ربي. اه. راك عايش في الجزائر؟ عايش في الجزائر، oui. ما خصك والو. في بليده، في بليده، في موزاي، ما يخصني والو. ريح، نعرف بليده، على بالك بلي نعرفها مليحه. ايه، انا شنو نقول لك؟ تحت ولا بليده مليح انا يا خو، انا كنت تما بليده مليح يا خو، ما تقول لي والو. célibataire، célibataire، عطاوني سكنه، عطاوني حانوت، الحمد لله يا ربي. خلاص يا خو. زدت ديت l'ancien jeu، وسمحوا لي. Good. بال coup de pouce. الحمد لله، والله ما coup de pouce، اقسم بالله ما coup de pouce. بابا plâtrier، بابا plâtrier، ولا غير plâtrier الشيخ، قسما بالله غير plâtrier. الله يبارك، خلي الشيخ، خلي الشيخ في بلاصتو، بصح معرفة عطاولك انت الناس. واش معرفة plâtrier؟ واش من المعرفة اللي عندي؟ بابا زوالي plâtrier، واش من المعرفة اللي عندي؟ مانيش وليد كورونا ولا تجيني، بابا plâtrier، انسان plâtrier. راك تقول عطاولك حانوت باك باش تبيع. ما على بالي خويا، صبرت شو لذيذ كا كا يعني في قاعو. كركوس، روح خويا كركوس، كركوس. واش الخاين؟ واش الخاين قلت لي؟ قال لك اللي تخصو الرجله يكملها بلوشام. انا كملتها العزيز، هي عندي دوكا رجله بزيادة، هي عندي رجله بزيادة، كانت خاصتني غير هنايا ومن بعد زدت هذه. انا راجل 25 يا اخو. راسي والله ما فيك ريحه الرجله، والله ما كراجل يا خاين، خاصتني. يا راجل تحتمش الزبل هذوك، الزبل هذوك. سمي روحك بركوكسك تهضر عليا يا اخو، سمي روحك باسمك يا اخو وهضر. الزبل اللي يخلصوا فيك اللي تهضر في بلادك ما تحشمش. شكون هو يخلص فيا؟ اختك كي تخلص فيا. باللي من هي راك على بالك بهم شكون؟ شكون هذوما؟ قول لي شكون المخزن هو يخلص فيا؟ سيادك. اسرائيل. قول والله راجل تا راجل تا تهضر في بلادك ما تحشمش. راجل عليك يا اخو، انا راجل عليك، راجل ونص و38 كاع. تحت الرجال. انا طالع بوجهي، انت طالع بعد الجزائر، سمي روحك بركوكس يا جزائري تا انت ماكش جزائري. انا جزائري راجل، انت يا فرشه شايف، انت هو الرونديله الكبيرة. والله راجل عليك يا خاين، ما تحشمش كاع تطلعوا بالعجله. وكان نحوس عليك نلقاك في فرنسا، قول والله ما راني في فرنسا. يا روح افتح الباي. راني في الجزائر وراني في سطيف. واش راك دير؟ راني في الجزائر وفي سطيف. علاش عندكم، علاش في سطيف؟ خدام وساكن ومتزوج بولادي والحمد لله. خليكم السب، خليكم السب. وعندك واش عندك في سطيف؟ واش تخدم؟ خدام، خدام عند روحي والحمد لله. قول لي الحمد لله، معليش نهضروا، قول لي واش تخدم، نقصر والله معليش، ومن بعد خليني نسبني وهذيك خائن الوطن انا نستحق. شكون راه يخلص فيك؟ شكون راه يخلص فيك؟ والله راه حتى واحد يا. والله غير يخلصوه. شكون يخلص؟ قسما بالله غير يخلصوه. معليش معليش، شوف شوف خير. علاه وجهك وجهك وفزد، وجهك وفزد علاه؟ كيفاه لا اخواني، حطه شباب ما شاء الله عليا يا خولي، كاني محفف تحفيفه شابه، وجهي انتيك باشوش الوجه، عارض المنكبين، عارض المؤخرة، وش بيك يا خو؟ العرق يا غمك العرق يا غمك العرق يا غمك العرق يعني parce que راني نهضر الله غالب. يا انت هو انت راجل، مانيش عليك يا الجايح، مانيش عليك يا وفيق العمر. يا انت راجل يا خويا، نهضر انا علاش حسيت روحك مبيزي؟ ولا راك تكوبي في المايك، وفيق الروح كم يحشيو لك. اشرب منها، اشرب اشرب. اعطيني مشروع شباب في سطيف، هاي راه كون راجل شيء. اعطيك مشروع شباب في سطيف. عبارة عين الفواره، عين الفواره، عين الفواره هو منظر سياحي جميل للناس سطيف. روح كمل، اعطيني خلينا بعد عن الفواره. واش عندك في سطيف؟ مشروع في سطيف. ومن بعد عن الفواره ولا عين الفواره ماشي شابه. وما شفتش الفوطو تاع بوسبير اللي راهي في عند سيادك من هيه؟ انت علاش تهضر على المروك؟ انا جزائري. انت مروكي. يا انت مروكي. راك شوف بلي عندكم عقده تاع يا انت المروك يا مروكي، يا انت راك مروكي. والله لو كان جيت مروكي ما نهضر عليكم يا والله غير اقول لك، والله انت غير مروكي وراهم يخلصوا فيك. قسما بالله، ها يقول لك يا دندو. مروكي ما نحكي عليكم يا. يا دندو، صح ويجي نهارك، ها هو راه يجي نهارك. واش دير نهاري؟ واش دير لي؟ او يجي نهارك وليا بيناتنا. واش دير لي زعما؟ بوشبير ما فهمتش علاش عندكم العقدة تاع المروك خاوتي. انا نهضروا على الجزائر، انا جزائري، نهضروا على بلاد. السلام عليكم. السلام عليكم. شوف خونا، خويا نقول لك واحد الكلمة برك خويا. يا الجيريا، خليني نهضر دقيقة برك، الله انا خويا يعزك. راني حابط، راني حابط. الله قبلك يهضر قبلك يا اخو، بالعقل عزيز. بالعقل يا الجيري، يا رياض، نوضح واحد النقطة برك قبيل، قلت على الشركة تاع وهران. يا رياض تسمع فيا؟ انا نسمع فيك. شركة تاع وهران، الشركة تاع وهران اللي راك تحكي عليها، ايه مش تابعه هذيك رونو تاع المغرب، هذيك فيات وحده ايطالية وهذيك رونو فرنسية. ال groupe اسمه ستيلانتس. لا لا مش تابعه، اعطي لي وثيقة باللي تثبت باللي تابعه، ماهيش تابعه. ونزيدك حاجة، شركة رونو اللي في المغرب هذيك عوائدها وارباحها complet يروح لفرنسا، حاجة ما تبقى في المغرب. والتكنولوجيا هذا، صلي على النبي، خليني نهضر. ماشي بصح اصبر دقيقة يا اخو، كنت مصباح تهضر ما تعبتش، خليني نهضر نوضع واحد النقاط باه الناس تفهم. مصباح تهضر في هضره خاطئه. يا رب، تفضل. groupe ستيلانسي يا اخو، ال groupe تاع ستيلانسي، هذا ال groupe هذا هو اللي عنده l'usine تاع وهران، هو اللي شايد l'usine تاع وهران. لا لا، انت من قبل تهضر وكذا وكذا وتعطي في معلومات خاطئه، سامحني يا اخو، اهدر صاحبي. قلت لك هذيك شركة رونو عوائد، اسمع، هذيك شركة رونو هذيك اللي تزوخ بها تاع المروك، عوائدها وارباحها كاع يروحوا لفرنسا، حاجة ما تبقى في المروك. ونزيدك حاجة، التكنولوجي التصنيع كيما المحركات ولا الالواح هذوك ما كانش في المروك، يعطونهم يبعثوا لهم البيبان والكوادري يركبوهم في المروك. وثاني حاجة ازمة السيارة، وثاني حاجة ازمة السيارات في الجزائر سبتها رونو الفرنسية، شكون ما حبتش تسني على اتفاقيات مع الجزائر على تكنولوجيا التصنيع في الجزائر، لا بها حبست شركة رونو وشركه واحدة اخرى ثاني في وهران. ودوك هذه النقطة وضحتها. وثاني راك تحكي تبون واش دار واش دار واش دار، انت تعرف حكيت تأميم الغاز الثاني، التأميم الثاني للغاز، تعرفون ولا ما تعرفوش؟ اللي داروا تبون مع ايطاليا واسبانيا. هذيك اسمها تأميم يا اخو، هاد الحوايج تجهلهم، راه نتحاور معاك في السياسة. هذيك اسمها تأميم يا اخو. ايه التأميم الثاني للغاز، الاول داروا بومدين والثاني داروا تبون.